على السريع. شو رايكم اليوم يكون لنا بصمة على سفرة الإفطار بفكرة سهلة وسريعة من غير فزلكة؟ بكل بساطة بنجيب تمرة، بنفتحها، بنشيل العجمة وبنحط مكانها جوز، وهيك راح نربح التمرة السرية. بعرف ان الفكرة مو خطيرة، بس حتكون حركة حلوة منك بالسفرة.